في عام 1975 كانت هناك في اسكتلندا قصر فخم وضخم يدعى ذا بليندمان هول. قام رجل يدعى ويليام بشراء هذا القصر المعروف باسم لينرهس وسكن فيه. لكن المفاجأة كانت أنه لم يمكث هناك سوى 27 يوما فقط. في إحدى الليالي شوهد ويليام من قبل الحارس وهو يهرب مرتجفا ومغطى بالدماء. أعطى ويليام الحارس مبلغا من المال وطلب منه أن يهرب أيضا. ومنذ تلك الليلة لم يعد ويليام إلى ذلك المنزل أبدا. بعد 5 سنوات توفيت أخت ويليام وزوجها في حادث سير، ومن ثم قررت المحكمة تسليمه وصاية طفليهما، ابنة تبلغ من العمر 9 سنوات تدعى صوفي، وابن عمره 12 سنة يدعى رون. ويليام الذي لم يكن راغبا بتحمل هذه المسؤولية أرسل الطفلين إلى منزل لينير آملا أن يتخلص منهما هناك. في القصر كانت المسؤولة عن العناية بالأطفال هي السيدة ماندي التي بدأت تهتم بهما وتدير شؤون المنزل. وكان ويليام يرسل المال بانتظام، لكنه لم يأتي لزيارتهما أبدا. بعد حوالي 7 أشهر قام ويليام بتوظيف معلمة خصوصية للأطفال تدعى جول آليرمس لتساعدهم في الدراسة. وفي اليوم التالي وصلت جول إلى القصر. كانت متحمسة وتعرفت على الأطفال والسيدة ماندي. لكن رون وصوفي كانا وقحين جدا معها. قامت ماندي بتأنيبهما وأرسلتهما إلى غرفتهم، بينما رحبت بجول وأرتها أرجاء المنزل. أخبرت ماندي جول أن الأطفال تم طردهم من المدرسة بسبب سلوكهم السيء. أثناء جول تتجول في المنزل رأت من نافذة غرفتها ظل شاب يقف بالخارج. وعندما سألت عنه أجابتها ماندي بأنه لا أحد غيرهم يعيش في هذا المنزل. حاولت جول أن تطمئن نفسها وتعتقد أن ما رأته مجرد خيال. لكن في وقت لاحق رأت نفس الشاب مرة أخرى من نافذتها، وكان يبدو كأنه يناديها. خرجت جول إلى الفناء لكنها لم تجد أحدا. وعندما عادت إلى غرفتها صدمت برؤية فتاة شابة تجلس على سريرها. نادت عليها جول لكن الفتاة لم تجب. اقتربت منها ولمست كتفها، وفجأة تعرضت جول لصدمة قوية ورميت أرضا. ثم بدأت تلك الفتاة تقوم من السرير، وبدأ جلدها في التقلص، وبدأ الدم ينزف من عينيها، وكأن شيئا كان يأكلها من الداخل. بدأت جول تصرخ بشدة من الرعب. دخلت ماندي مع الأطفال إلى الغرفة وسألوا جول عن سبب صراخها، لكنها لم تخبرهم بشيء، معتقدة أن ما رأته كان من أثر التعب والسفر الطويل. خلال العشاء لاحظت جول أن صوفي تبتسم وكأنها تنظر إلى شخص غير موجود. سألتها جول عن السبب، لكنها ردت عليها بوقاحة. أرادت ماندي أن تؤنبها، لكن جول أوقفتها وتحدثت مع صوفي بلطف. عرضت عليها آيس كريم، وشكرتها صوفي بابتسامة. في تلك الليلة شعرت جول وكأن أحدا يطرق نافذتها. نهضت لتتفقد الأمر لكنها لم تجد أحدا. بعد لحظات سمعت صوت زجاج يتحطم. وعندما فتحت النافذة رأت رون يقف في الحديقة ممسكا بحجارة. ناديته أكثر من مرة لكنه لم يجب، ثم فجأة بدأ يرمي الحجارة نحو المنزل وركض للداخل. ركضت جول خلفه، لكن عندما وصلت إلى الباب قامت قوة غير مرئية برميها إلى الوراء، وأغلق الباب تلقائيا. من نافذة أعلى الباب رأت نفس الفتاة التي ظهرت لها في غرفتها، وكانت تصرخ بطريقة مرعبة وكأنها تنوي قتلها. فقدت جول وعيها من شدة الخوف. عندما استيقظت صباحا وجدت نفسها في غرفتها، مما أصابها بالذهول لأنها كانت فاقدة للوعي في الفناء في الليلة السابقة. دخلت ماندي إلى غرفتها حاملة الشاي وسألتها عن حالها. وعندما سألتها جول كيف عادت إلى غرفتها، تفاجأت ماندي وقالت إنها لم تغادر غرفتها طوال الليل. ذهبت جول إلى نافذتها المكسورة، لكنها وجدتها سليمة تماما، ما جعلها تظن أنها كانت تحلم. في وقت لاحق وأثناء تدريسها للأطفال بدأت صوفيا بالصراخ على جول قائلة إن مدرسة دونا
لم تكن تعلم بهذه الطريقة وأنها لا تريد التعلم منها. انسحبت جول وذهبت تسأل مندي عن السيدة دونا. أخبرتها مندي أن دونا كانت المعلمة السابقة للأطفال، وأنه بعد قدومها تغير سلوكهم وأصبحوا عدوانيين وتم طردهم من المدرسة. وبعد مدة قصيرة توفيت دونا في ظروف غامضة. في اليوم التالي سمعت جول أصواتا قادمة من القبو. نزلت لتفقد الأمر، وهناك رأت السيدة دونا جالسة وبيدها مرآة صغيرة. شعرت جول بالخوف الشديد وهربت. لكن في الفناء رأت صوفي تجلس مع شبح دونا وتضحك. أمسكت جول بيد صوفي وسحبتها إلى الداخل. وعندما نظرت إلى النافذة رأت نفس الشاب، لكن وجهه بدأ يتحول إلى هيئة شيطانية. رأت جول لتبحث عن رون ووجدته خارج المنزل. حاولت الحديث معه بهدوء وسألته عن الشاب الغامض، لكنه لم يرد. عندها أخبرتها صوفي أن ذلك الشاب هو بيتر، وكان سائقهم الذي كان يأخذهم إلى المدرسة. صوفي قالت إن بيتر كان يحب دونا وماتا معا في ظروف غامضة. فهمت جول أن أرواح دونا وبيتر تسكن القصر وتحاول السيطرة على الأطفال. أخبرت مندي أن تكتب رسالة إلى ويليام وتحذره، لكن رون سرق الرسالة وأحرقها. في إحدى الليالي استيقظت جول لتجد صوفية واقفة فوقها وبيدها سكين. أخذت السكين منها ثم رأت شبح دونا يقف خلف صوفي. أرسلت صوفي إلى المدينة مع مندي في الحال. بحثت جول عن رون لكنها لم تجد. وأثناء تجوالها في المنزل رأت رموزا غريبة على أحد الجدران ودم عليها أسماء الأطفال. وجدوا أيضا ورقة تحوي طقوسا لإرضاء الشيطان، وكانت مكتوبا فيها أسماء دونا وبيتر. اكتشفت جول أن بيتر ورون كانا يمارسان طقوسا شيطانية ويريدان التضحية بالأطفال، لكن السحر ارتد عليهما وماتا. اتصلت مندي بجول وأخبرتها أن القصر بني فوق مقبرة قديمة، وأن ويليام كان يرى أرواحا كثيرة فيه، مما جعله يهرب ويسقط من الدرج غارقا بالدم. في تلك اللحظة دخل رون، وخلفه ظهر شبحا بيتر ودونا. كان رون يبكي بشدة ثم صرخ وسقط على الأرض. اختفى الشبحان فورا. وعندما اقتربت جول منه كان جسده قد أصبح باردا بلا نبض. في اليوم التالي باع ويليام القصر وجلب جول وصوفي إلى المدينة. ومنذ ذلك اليوم أغلق لينرهاس إلى الأبد.